السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا هاد الدار اللي كتواجد في بادريوين، فيها 65 متر في الأرض كما كتشوفوا هكا، قريبة لسوق السمك، قريبة للشارع الرئيسي وفصل الجزيئة ديال هشام. الموقع ديالها بادريوين، قريبة للمدرسة ديال بادريوين. هذه الدخلة ديال الباب، كاين هذا الكراج، الكراج ديالها كاين القبص. المهم هي الأرض عدلية، مبنية، الدار مبنية بالرخصة بالبلان، شهادة إدارية. كاين فيها طبقة مفينية وطبقة مازال واقفة على ال finition. حنا غادي نشوفو طلعة ديال الدروج تبارك الله متيسعة، الدروج متيسعين ما واقفينش. كاين دايز القبص. هادي l'appartement الأولى فينيا. كاين هذا الصالة، كاين هادي cuisine américaine، كاين هذا ال chambre الأول، بلاكار ديالو، وكاين هذا ال deuxième chambre، وكاين هذا الحمام. المساحة ديالها ديال الأرض 65، الفوق تعطينا 72. appartement فينيا، appartement واقفة على ال finition.